انا غنقول لكم المشاكل اللي لقيتها في الطاجين ديال inox. غنقول لكم الاختيار كيبقى ديالكم، انا ما نقولش لك واش تشريه ولا ما تشريش، ولكن انا نقول لك انا اختي حاليا ما لقيت فيه انه دغيا كيشوط الماكله. خص البوطه تكون مهيله علين غطفى. اولا ملي بحثت انا قالوا لي احسن حاجة ديري، شوفوا ياك انا ما مطيباش فيه بزاف، ما دوزتش دغيا كيزراق، دغيا كيزراق. شوفوا دغيا كيزراق. داكشي علاش ان شاء الله غنرجع نطيبها في الكوكوط، وهذا ماشي ما غنطيبش فيه، غادي نطيب فيه ان شاء الله، ولكن ماشي حتى هو مرة هكا ندخلو في الطياب. شوفوا هادي راه ماشي وسخ، هانتي شوفي معايا هنايا راه ماشي وسخ ما والو، ها ماشي طبقه، هو كيبدا يزراق. الجناب عاوتاني حتى هما زراقوا ليه، شتي زراقوا له الجناب زراقوا ليه. ايوا يا اختي، غنشري له هذيك العيبه ديال الطاجين، كتكون غليظة واحد العيبه راني ما لقيتهاش، خاصني نقلب عليها. مازال انا بغيت واحد ال qualité واعرة زوينة، هي اللي كانت عندي البنات، راه مشاركاها معكم، كانت واجدت ليا، ولكن راه كدوزت ليا مده واعرة. الا لقيتها ان شاء الله راه غادي نشاركها معكم. واش زوين في طيابو اختي؟ انا لصق ليا، ما نكذبش عليك، لصق ليا هنايا، واخا راه ما بقى لاصق والو. هنا درت له البيكربونات البنات والخل الابيض، وخليته شوية يتبخ باش تحيد ليه هذا اللصاق، ماشي لصق زعما ماشي لصق خايب، ولكن بعدا مهم. واش ندمت عليه انني شريته؟ لا ما ندمتش الصراحة، ما ندمتش، حيت شي حاجة كنشوقي فيها، وان شاء الله غادا نطيب فيه، ماشي ما غاديش نطيب، غنطيب في الكوكوط، وهو مرة هكا نطيب فيه، مرة نطيب فيه، مرة في الكوكوط. المهم نبقى ننوع بيناتهم. واش ننصحك تشريه ولا لا؟ شوفي الراي ديالك اختي، انا قلت لك العيوب دابا اللي لقيت انه يا اختي هذا خصو لك الخاطر تصيبيه على تساع، والبوطه تكون مهيله، ما عرفت. المهم ولا ربما انا مازال ما تعودتش عليه. نقول لك اللي كاينه اختي، ما نكذبش عليكم، نتوما كيف عرفتوني المصداقية هي كلشي. مازال الكوكوط اختي ساهله ماهله، وما عرفت انا ولفت الكوكوط، ولكن غادا نطيب فيه هذا، ماشي ما غاداش نطيب فيه، غادي نطيب فيه. ولكن تنشري له دوك اللعيبة، ديك الحديدة ان شاء الله عاد باش غنطيب فيه ديك الحديدة وندير البوطه مهيله. راه ما كتخيلوش شحال كيوصل الحرارة. هانتو شوف ليا القاع، شفتوا القاع؟ باش تعرفي ماركة مزيانه. هاد القاع خاصك تلقاي هكا غليظ، هكا غليظ، شتي هاد القاع الغليظ، قال راني بحثت عليها البنات. فيه واحد الطبقة موصله للحرارة لواحد الدرجة ما تخيليهاش، راه بزاف كاع، راه ماشي انا راه خاص كيشوط، هو راه كيشوط. لا ما تحرق، والله ما تحرقات ليا فيه الماكلة، غير لصقات شوية ماشي تحرقات، ولكن راه خصك ليه واحد الخاطر، البوطه تكون ميته طيبي مهيله بزاف كاع، فهمتيني؟ ماشي بحال الكوكوس اختي دغيا سد فرطق حط صافي. المهم البنات شوفوا والله كنشارك معاك اختي من نيتي، انا اللي كاينه نقولها لك. شوفي الاختيار كيبقى ديالك، ها انت شوفي هو راه كيزرق راه عادي، راه انا راه عندي مقراج ديال ال inox ولا ليا هكا زرق، راه عادي البنات. قالوا لي ندير له داك سميتو كاع واحد كيتباع عند ال droguerie، واحد بحال الكاغيط حرش، ماشي كاغيط حرش، هذاك كاغيط الحرش رطب كحل وقيله، ولا ما عرفت لونه احمر ولا ما عرفت لونه كحل. المهم ماشي للطاجين نديرو المقراج. ايوا يا اختي انا قلت لك اللي كاين، والقرار اختي كيبقى ديالك. قالوا لي البنات نبقى نحط فيه هكا ملي نطيب المرقه نحطها هنا. لا اختي ما كيجيش pratique، ماشي عملي نحط فيه المرقه، ماشي عملي، ماشي بلا مسرح. فرق ما بين انك طيبتي فيه وتاكلي فيه وما بين انك غتحطيه فيه، ماشي عملي اختي في الحطه.